الآن هذه عقيدتنا. هذه عقيدتنا. يقدم العقيدة الصافية من نبعها الأول قبل تفرق المتفرقين واختلاف المختلفين. مصدرها كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم. هذه عقيدتنا مع فضيلة الشيخ الدكتور أبي عبد الله محمد بن سعيد رسلان حفظه الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، فقد ذكر الإمام ابن بطة رحمه الله تعالى في كتاب القدر من الإبانة الكبرى بابا لما روي في الإيمان بالقدر والتصديق به عن التابعين. وبدأ رحمه الله تعالى بذكر ما روي عن الحسن بن أبي الحسن البصري رحمه الله، ثم قال: ما روي عن مطرف بن عبد الله بن الشخير. حدثنا أبو علي محمد بن يوسف البيع قال حدثنا عبد الرحمن بن خلف قال حدثنا حجاج بن منهال الأنماطي قال حدثنا حماد بن سلمة عن ثابت عن مطرف قال: نظرت في بدء الأمر ممن هو فإذا هو من الله، ونظرت على من تمامه فإذا تمامه على الله، ونظرت ما ملاكه فإذا ملاكه الدعاء. إسناده صحيح، وقد رواه ابن أبي شيبة واللالكائي وأبو نعيم في الحلية. ونظرت في ملاكه، ملاك الشيء قوامه وخلاصته، فإذا ملاكه الدعاء. قال المصنف رحمه الله: حدثنا محمد بن يوسف قال حدثنا عبد الرحمن بن خلف قال حدثنا حجاج قال حدثنا حماد عن ثابت عن مطرف قال: وجدت ابن آدم بين ربه وبين الشيطان، فإن أخذه إليه نجا، وإن خلى بينه وبين الشيطان غلب عليه. إسناده حسن، وأخرجه الآجري واللالكائي. قال المصنف رحمه الله: حدثنا أبو علي محمد بن يوسف قال حدثنا عبد الرحمن قال حدثنا حجاج قال حدثنا حماد قال أخبرنا داود بن أبي هند عن مطرف قال: ليس لأحد أن يصعد فوق بيت فيلقي نفسه ثم يقول: قدر لي، ولكننا نتقي ونحذر، فإن أصابنا شيء علمنا أنه لن يصيبنا إلا ما كتب لنا. أخرجه أبو نعيم في الحلية. قال المصنف رحمه الله: حدثنا أبو محمد الحسن بن علي بن زيد العسكري قال حدثنا محمد بن رزق الله قال حدثنا يعقوب بن إسحاق الحضرمي قال حدثنا حماد بن سلمة عن ثابت البناني عن مطرف بن عبد الله بن الشخير أنه كان يقول: لو كان الخير في كف أحدنا
ما استطاع أن يفرغه في قلبه حتى يكون الله هو الذي يفرغه في قلبه. إسناده إلى مطرف صحيح، وقد أخرجه ابن أبي شيبة والبيهقي في القضاء والقدر. قال المصنف رحمه الله: حدثنا أبو بكر محمد بن بكر، وأبو عبد الله محمد بن أحمد المتوثي. قال حدثنا أبو داود السجستاني قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا حماد عن ثابت عن مطرف قال: لو كان الخير في يد أحدنا ما استطاع أن يفرغه في قلبه حتى يكون الله عز وجل هو الذي يفرغه في قلبه. إسناده إلى مطرف صحيح، وقد أخرجه ابن أبي شيبة والبيهقي في القضاء والقدر. قال المصنف رحمه الله: حدثنا المتوثي قال حدثنا أبو داود قال حدثنا محمد بن كثير قال أخبرنا سفيان عن داود عن مطرف بن الشخير قال: إنا لم نوكل إلى القدر وإليه نصير. صحيح أخرجه الفريابي في القدر، والخلال في السنة، وعبد الله بن أحمد في السنة، وأبو نعيم في الحلية. إنا لم نوكل إلى القدر وإليه نصير. قال المصنف رحمه الله: حدثنا المتوثي قال حدثنا أبو داود قال حدثنا سليمان بن حرب ومسلم بن إبراهيم المعني نسبة إلى معن بن قهم. ومسلم بن إبراهيم المعني قال حدثنا حماد بن زيد قال: قلت لداود بن أبي هند: ما قلت في القدر؟ قال: أقول ما قال مطرف: لم نوكل إلى القدر وإليه نصير. قال المصنف رحمه الله: حدثنا أبو الحسن أحمد بن القاسم المكي قال حدثنا أبو يعقوب إسحاق بن إبراهيم بن عباد قال حدثنا عبد الرزاق عن معمر عن بديل العقيلي عن مطرف بن عبد الله رحمه الله تعالى قال: ابن آدم لم يوكل إلى القدر وإليه يصير. أخرجه عبد الرزاق في المصنف. قال المصنف رحمه الله: وحدثنا أحمد بن القاسم قال حدثنا إسحاق قال أخبرنا عبد الرزاق عن معمر عن مطرف بن عبد الله قال: إن الله عز وجل لم يكل الناس إلى القدر وإليه يصيرون، وهذا كسابقه. قال المصنف رحمه الله: حدثنا أبو علي محمد بن يوسف قال حدثنا عبد الرحمن قال حدثنا حجاج قال حدثنا حماد بن سلمة وأبو بكر عن داود عن مطرف قال: لم يوكلوا إلى القدر وإليه يصيرون. أخرجه الفريابي في القدر. وهذه النصوص عن مطرف رحمه الله، وهي أن ابن آدم لم يوكل إلى القدر وإليه يصير، لأن القدر سر الله تبارك وتعالى، ولا يمكن للعبد أن يعلم إلا بعد وقوعه، فإليه يصير. والله تبارك وتعالى لم يكله إلى علمه فيه، بمعنى أن الله تبارك وتعالى يخرج ما يكون من العبد في عالم الشهادة، مع أن الله تبارك وتعالى علم ما سيكون من العبد وكتب ذلك في اللوح المحفوظ قبل خلق السماوات والأرض ب50,000 سنة. فلم يكل الله تبارك وتعالى الناس إلى القدر، وإنما إليه يصيرون، وكل ميسر لما خلق له، كما قال الرسول صلى الله عليه وسلم: ولكن اعملوا فكل ميسر لما خلق له. قال المصنف رحمه الله: حدثنا أبو علي قال حدثنا عبد الرحمن قال حدثنا حجاج
قال حدثنا حماد عن ثابت قال قال مطرف بن عبد الله لابني أخيه: يا ابني أخي، فوضا أمركما إلى الله عز وجل تستريحا. أخرجه ابن أبي شيبة والبيهقي في الشعب. قال المصنف رحمه الله: حدثنا أبو عبد الله محمد بن أحمد المتوثي قال حدثنا أبو داود قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا حماد عن مطرف أنه قال: ليس لأحد أن يصعد فيلقي نفسه من فوق البيت فيقول قدر لي، ولكن يحذر ويجتهد ويتقي، فإن أصابه شيء علم أنه لم يصبه إلا ما كتب الله له. أخرجه أبو نعيم في الحلية وقد تقدم. وهذا الذي ذكره مطرف رحمه الله تعالى في الإيمان بالقدر والتصديق به، وما عليه أهل السنة، وأن الإنسان ينبغي عليه أن يحذر ويجتهد ويتقي، فإن أصابه شيء علم أنه لم يصبه إلا ما كتب الله له. ما جعل الله رب العالمين للعبد فيه مشيئة تحت مشيئته واختيارا بقدرة، فإن الله تبارك وتعالى يحاسب العبد عليه، لأن العبد هو الذي اختاره، فهو منفعل حقيقة، والله تعالى فاعل حقيقة. وأما ما يقع على الإنسان وما يصيبه فإنه يعلم أنه لم يصبه إلا ما كتب الله له، فيقول: ليس لأحد أن يصعد فيلقي نفسه من فوق البيت فيقول قدر لي، لأنه قبل أن يفعل، وهذا أمر هو مختار فيه، قبل أن يفعل بمشيئته من غير ما اضطرار ولا إجبار، هو لا يدري ماذا قدر له، أيكون ملقيا بنفسه من فوق البيت أو لا. فعندما يقول قبل أن يلقي نفسه إن هذا مما قدر له، فإنه حينئذ يكذب، فيقال: من أين علمت أنه قدر لك؟ والغيب الذي جعله الله تبارك وتعالى محجوبا عنك لا تدري ما قدر لك فيه. أما إذا ما ألقى بنفسه ثم قال هذا قدر لي، فهذا يحتج بالقدر على المعصية، لأنه لم يعلم أنه قدر له إلا بعد أن وقع المقدور عليه، لأن القدر لا يعلم إلا إذا وقع المقدور. فهذا الذي عليه مطرف رحمه الله هو الذي عليه أهل السنة، من أن العبد يوقن أن ما أخطأه أي ما تجاوزه لم يكن ليصيبه، وأن ما أصابه لم يكن ليخطئه أي لم يكن ليتجاوزه، وإنما كان ينبغي أن يصيبه. وهذه الأمور التي تتعلق بالمصيبة يذكر عندها القدر. وأما ما جعل الله تبارك وتعالى للعبد فيه مشيئة فهو محاسب على ذلك كله. قال المصنف رحمه الله: باب ما روي عن ابن سيرين. حدثنا أبو علي محمد بن يوسف قال حدثنا عبد الرحمن بن خلف قال حدثنا حجاج قال حدثنا حماد عن حبيب بن الشهيد عن محمد بن سيرين قال: إذا أراد الله بعبد خيرا جعل له واعظا من قلبه يأمره وينهاه. أخرجه أحمد في الزهد وهناد في الزهد وأبو نعيم في الحلية. وقال ابن سيرين: ما ينكر هؤلاء أن يكون الله عز وجل علم علما جعله كتابا. أخرجه الفريابي في القدر. وهذا كما ترى من عقيدة أهل السنة في الإيمان بالقدر، أنهم يؤمنون بعلم الله تبارك وتعالى المحيط، وبكتابة مقادير الأشياء في اللوح المحفوظ. فذكرها هنا مرتبتين من مراتب الإيمان بالقدر، وهي 4 كما هو معلوم.
فيقول: ما ينكر هؤلاء أن يكون الله عز وجل علم علما فجعله كتابا، فبعلمه التام الشامل الكامل المحيط كانت الكتابة في اللوح المحفوظ. فيقول ابن سيرين متعجبا: ما ينكر هؤلاء من هذا؟ قال ابن سيرين رحمه الله: يجري الله الخير على يدي من شاء ويجري الشر على يدي من شاء. قال المصنف رحمه الله: حدثنا المتوثي قال حدثنا أبو داود قال حدثنا محمد بن يزيد أبو عبد الله قال حدثنا يحيى بن كثير بن درهم قال حدثنا عبد الملك بن عبد الله بن محمد بن سيرين قال: سألت ابن عون عن القدر فقال: سألت جدك محمد بن سيرين عن القدر فقال: ولو علم الله فيهم خيرا لأسمعهم، ولو أسمعهم لتولوا وهم معرضون. قال المصنف رحمه الله: حدثنا أبو ذر أحمد بن محمد الباغندي قال حدثنا أبو عثمان المقدمي قال حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا عبد الله بن شميط عن عثمان البتي قال: دخلت على ابن سيرين فقال لي: ما يقول الناس في القدر؟ قال: فلم أدر ما رددت عليه. قال: فرفع شيئا من الأرض فقال: ما يزيد على ما أقول لك مثل هذا: إن الله عز وجل إذا أراد بعبد خيرا وفقه لمحابه وطاعته وما يرضى به عنه، ومن أراد به غير ذلك اتخذ عليه الحجة ثم عذبه غير ظالم له. أخرجه الفريابي والآجري في الشريعة. قال المصنف رحمه الله: حدثنا أبو علي محمد بن أحمد بن إسحاق بن الصواف قال حدثنا أبو الحسن علي بن القاسم الضبي، وقد ذكره الخطيب ولم يذكر فيه جرحا ولا تعديلا. قال حدثنا علي بن عبيد الله القطيعي قال حدثنا محمد بن ثواب هو الهباري الكوفي وهو صدوق. قال أبو الحسن: وقد رأيته بالبصرة وكتبت عنه. قال حدثنا أبو عاصم عن ابن عون قال: عطست شاة عند ابن سيرين فقال: يرحمك الله إن لم تكوني قدرية. أخرجه اللالكائي في أصول اعتقاد أهل السنة. فتأمل في حساسية سلفك الصالح تجاه البدعة والمبتدعين حتى في الشياه، يقول: رحمكم الله إن لم تكوني قدرية. وتجد كثيرا من أهل السنة زعموا يوالون المبتدعة ويخادنونهم ويدافعون عنهم ويتولونه ويعادون من ينفر ويحذر منهم، ثم يدعون أنهم من أهل السنة، وإنما هم من أهل السنة الذين هم قوارير. وأما أهل السنة حقيقة فعلى منهاج أهل السنة يسيرون. وهذا إمام من أئمة السنة يقول مثل هذا الكلام، وكلامهم تجاه المبتدعة وكذلك فعلهم قد عقد له باب برأسه في هذا الكتاب العظيم، وقد مر هذا. قال المصنف رحمه الله: وقد شرع في رواية ما ورد عن سعيد بن جبير رحمه الله. قال حدثنا أبو بكر محمد بن بكر ومحمد بن أحمد المتوثي قال حدثنا أبو داود السجستاني قال حدثنا محمد بن جعفر الوركاني قال أخبرنا شريك عن سالم عن سعيد: كما بدأكم تعودون قال: كما كتب عليكم تكونون، فريقا هدى وفريقا حق عليهم الضلالة. أخرجه الطبري في التفسير واللالكائي في أصول الاعتقاد. قال المصنف رحمه الله:
حدثنا أبو عبد الله محمد بن أحمد المتوثي قال حدثنا أبو داود قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا عبد الرحمن قال حدثنا حماد بن سلمة عن حنظلة بن أبي حمزة عن سعيد بن جبير فألهمها فجورها وتقواها قال فألزمها فجورها وتقواها. رواه الحاكم عن سعيد عن ابن عباس رضي الله عنهما. قال المصنف رحمه الله حدثنا المتوثي قال حدثنا أبو داود قال حدثنا محمد بن كثير قال أخبرنا سفيان عن الأعمش عن عبد الله قاضي الري عن سعيد بن جبير في قوله يحول بين المرء وقلبه. قال يحول بين المؤمن والكفر وبين الكافر والإيمان. رواه الطبري في التفسير وعبد الرزاق في التفسير وعبد الله بن أحمد في السنة. قال المصنف رحمه الله حدثنا المتوثي قال حدثنا أبو داود قال حدثنا محمد بن جعفر بن زياد قال أخبرنا شريك عن سالم عن سعيد في قوله تعالى أولئك ينالهم نصيبهم من الكتاب. قال ينالهم ما كتب عليهم من شقوة أو سعادة من خير أو شر. أخرجه الطبري في التفسير. ثم شرع في ذكر ما ورد عن مجاهد رحمه الله فقال حدثنا أبو علي محمد بن يوسف قال حدثنا عبد الرحمن بن خلف قال حدثنا حجاج قال حدثنا المعتمر بن سليمان قال سمعت إبراهيم أبا إسماعيل يحدث عن ابن أبي نجيح عن مجاهد في قوله تعالى يا أيتها النفس المطمئنة قال الراضية بقضاء الله التي علمت أن ما أصابها لم يكن ليخطئها وأن ما أخطأها لم يكن ليصيبها. رواه القرطبي في التفسير والدولابي في الكنى. قال المصنف رحمه الله حدثنا أبو علي قال حدثنا عبد الرحمن قال حدثنا حجاج قال حدثنا معتمر قال سمعت عبد الوهاب بن مجاهد وهو متروك وقد كذبه الثوري يحدث عن أبيه مجاهد في قوله عز وجل إني أعلم ما لا تعلمون. قال علم من إبليس المعصية وخلقه له وعلم من آدم الطاعة وخلقه له. الأثر في إسناده عبد الوهاب بن مجاهد ولكن له متابعات وأخرجه الطبري واللالكائي وعبد الله بن أحمد. قال المصنف رحمه الله حدثنا محمد بن بكر أبو بكر قال حدثنا أبو داود قال حدثنا يحيى بن خلف وحدثنا إسماعيل الصفار قال حدثنا عباس الدوري قال حدثنا أبو عاصم عن عيسى عن ابن أبي نجيح عن مجاهد فطرة الله قال الدين الإسلام لا تبديل لخلق الله قال لدينه. أخرجه الفريابي في القدر. قال المصنف رحمه الله حدثنا أبو عبد الله المتوثي قال حدثنا أبو داود قال حدثنا عبيد الله بن معاذ قال حدثنا أبي قال حدثنا ورقاء بن عمر عن ابن أبي نجيح عن مجاهد إني أعلم ما لا تعلمون. قال علم من إبليس المعصية. تقدم هذا قريبا وقد أخرجه عبد الله بن أحمد. قال المصنف رحمه الله حدثنا أبو شيبة عبد العزيز بن جعفر قال حدثنا محمد بن إسماعيل قال حدثنا وكيع قال حدثنا سفيان عن ابن أبي نجيح عن مجاهد إني أعلم ما لا تعلمون. قال علم من إبليس المعصية وخلقه له. تقدم هذا. قال المصنف رحمه الله حدثنا إسماعيل بن محمد الصفار قال حدثنا العباس بن محمد قال حدثنا أبو عاصم
قال حدثنا عيسى عن ابن أبي نجيح عن مجاهد وهو أعلم بالمهتدين أي بمن قدر له الهدى والضلالة. أخرجه الطبري في التفسير. قال المصنف رحمه الله حدثنا إسماعيل قال حدثنا العباس بن محمد قال حدثنا أبو عاصم عن عيسى عن ابن أبي نجيح عن مجاهد في قوله تعالى إن الذين لا يؤمنون بالآخرة زينا لهم أعمالهم فهم يعمهون. قال يترددون في الضلالة. إسناده صحيح وقد أخرجه الفريابي في القدر وابن أبي شيبة. قال المصنف رحمه الله حدثنا إسماعيل قال حدثنا العباس بن محمد قال حدثنا أبو عاصم عن عيسى عن ابن أبي نجيح عن مجاهد كتب عليه أنه من تولاه قال كتب على الشيطان. أخرجه الطبري في التفسير وعبد الرزاق في المصنف. قال المصنف رحمه الله حدثنا المتوثي قال حدثنا أبو داود قال حدثنا محمد بن كثير قال أخبرنا سفيان عن منصور عن مجاهد في قول الله عز وجل وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. قال في أم الكتاب. أخرجه الطبري واللالكائي وقد تقدم. قال المصنف رحمه الله حدثنا المتوثي قال حدثنا أبو داود قال حدثنا ابن المثنى قال حدثنا يحيى بن سعيد عن سفيان عن منصور عن مجاهد قال أول ما في اللوح المحفوظ فاتحة الكتاب. قال المصنف رحمه الله حدثنا المتوثي قال حدثنا أبو داود قال حدثنا الحسن ابن محمد بن الصباح قال حدثنا حجاج عن ابن جريج أخبرني ابن كثير عن مجاهد أنه قال في قوله عز وجل وما يشعركم أنها إذا جاءت لا يؤمنون قال وما يدريكم أنكم تؤمنون ونقلب أفئدتهم وأبصارهم نحول بينهم وبين الإيمان لو جاءتهم تلك الآية فلا يؤمنون كما حلت بينهم وبينه أول مرة. أخرجه الطبري في التفسير. قال المصنف رحمه الله حدثنا المتوثي قال حدثنا أبو داود قال حدثنا واصل بن عبد الأعلى الأسدي قال حدثنا ابن فضيل عن الحسن بن عمرو عن الحكم عن مجاهد سمعته يقول أولئك ينالهم نصيبهم من الكتاب. قال هو ما سبق لهم. أخرجه الطبري في التفسير. قال المصنف رحمه الله حدثنا المتوثي قال حدثنا أبو داود قال حدثنا واصل بن عبد الأعلى قال حدثنا ابن فضيل عن الحسن بن عمرو الفقيمي عن مجاهد في قوله وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه. قال ما من مولود إلا في عنقه ورقة مكتوب فيها شقي أو سعيد. أخرجه الطبري في التفسير. قال المصنف رحمه الله حدثنا أبو القاسم عبد الله بن محمد بن إسحاق المروذي قال حدثنا الحسن بن عرفة قال حدثنا إسماعيل بن عياش عن عبد الوهاب بن مجاهد وهو متروك وقد كذبه الثوري كما مر. عن أبيه قال في قراءة عبد الله ما أصابك من حسنة فمن الله وما أصابك من سيئات فمن نفسك وأنا كتبتها عليك. في إسناده متروك وهو حديث ضعيف جدا وقد أخرجه الآجري في الشريعة. قال المصنف رحمه الله حدثنا المتوثي قال حدثنا أبو داود قال حدثنا محمد بن المثنى قال حدثني عبد الرحمن بن مهدي عن سفيان عن ورقاء عن مجاهد كما بدأكم تعودون
قال: المؤمن مؤمن والكافر كافر. أخرجه الطبري وعبد الرزاق. قال المصنف رحمه الله: حدثنا أبو شيبة عبد العزيز بن جعفر بن بكر الخوارزمي قال حدثنا محمد بن إسماعيل قال حدثنا وكيع عن ورقاء بن إياس قال: سمعت مجاهدا يقول: كما بدأكم تعودون. قال: المؤمن مؤمن والكافر كافر، وهذا كسابقه. قال المصنف رحمه الله: حدثنا أبو شيبة عبد العزيز بن جعفر قال حدثنا محمد بن إسماعيل قال حدثنا وكيع قال حدثنا العلاء بن عبد الكريم قال: سمعت مجاهدا يقول: ولهم أعمال من دون ذلك هم لها عاملون. قال: لهم أعمال لا بد لهم من أن يعملوها. إسناده صحيح، وأخرجه الطبري في التفسير وعبد الله بن أحمد في السنة والبيهقي في القضاء والقدر. قال المصنف رحمه الله: حدثنا المتوثي قال حدثنا أبو داود قال حدثنا محمد بن كثير قال حدثنا سفيان عن العلاء بن عبد الكريم عن مجاهد: ولهم أعمال من دون ذلك هم لها عاملون. قال: لا بد لهم من أن يعملوها كسابقه. قال المصنف رحمه الله: حدثنا إسماعيل بن محمد الصفار قال حدثنا عباس الدوري ومحمد بن سنان القزاز قال حدثنا أبو عاصم قال حدثنا عيسى عن ابن أبي نجيح عن مجاهد: ولهم أعمال قال خطايا. أخرجه الطبري في التفسير. قال المصنف رحمه الله: حدثنا إسماعيل قال حدثنا عباس قال حدثنا أبو عاصم عن عيسى عن ابن أبي نجيح عن مجاهد: إنا هديناه السبيل. قال: الشقوة والسعادة. أخرجه الطبري في التفسير. قال المصنف رحمه الله: حدثنا المتوثي قال حدثنا أبو داود قال حدثنا محمود بن خالد السلمي قال حدثنا الفريابي عن سفيان عن عبيد الله بن أبي زياد ورجل عن مجاهد في قوله عز وجل: وأن لو استقاموا على الطريقة، قال: طريقة الحق، لأسقيناهم ماء غدقا، قال: ماء كثيرا، لنفتنهم فيه حتى يرجعوا إلى ما كتب عليهم. أخرجه الطبري في التفسير. قال المصنف رحمه الله: أخبرني أبو بكر محمد بن الحسين قال أخبرنا الفريابي قال حدثنا سويد بن سعيد، وسويد ضعيف، قال حدثنا مروان بن معاوية وهو مدلس وقد عنعنه عن رجاء المكي قال: سمعت مجاهدا يقول: القدرية مجوس هذه الأمة، فإن مرضوا فلا تعودوهم، وإن ماتوا فلا تشهدوه. إسناده ضعيف. قال المصنف رحمه الله: حدثنا الصفار قال حدثنا ابن عرفة قال حدثنا علي بن ثابت عن إسماعيل بن أبي إسحاق قال: الأزدي ضعيف منكر الحديث عن الوليد بن زياد عن مجاهد قال: يبدأون فيكونون مرجئة، ثم يكونون قدرية، ثم يصيرون مجوسا. أخرجه اللالكائي وقد تقدم. قال المصنف رحمه الله: حدثنا المتوثي قال حدثنا أبو داود قال حدثنا الوليد بن شجاع قال حدثنا الفريابي عن سفيان عن حميد بن قيس الأعرج قال: صليت إلى جنب رجل يتهم بالقدرية فلقيت مجاهدا فأعرض عني، فقلت له، فقال: ألم أرك صليت إلى جنب فلان؟ قلت: إنما ضمتني وإياه الصلاة، فلا يقبل منه أن يصلي إلى جنبه، وقد هجره لأنه صلى إلى جنب قدري. قال: صليت إلى جنب رجل يتهم بالقدرية فلقيت مجاهدا فأعرض عني، فقلت له، يعني راجعه،
في هذا الذي بدر منه، يعني لما أعرضت عني؟ فقال: ألم أرك صليت إلى جنب فلان الذي يتهم بالقدرية؟ قلت: إنما ضمتني وإياه الصلاة. تأمل في هذه النصوص واسلك الجادة ولا تتعوج، واتق الله ربك، فإنما أضل المبتدعة كثيرا من الخلق وماجت بهم الدنيا موج البحر، فأفسدوا البلاد والعباد، وصار الناس كما ترون في أمر مريج، فلا هم حافظوا للناس على دنياهم ولا هم نفعوا الناس في أخراهم، وإنما أفسدوا على الناس الدنيا والدين، فلا على الدنيا أبقوا ولا لأمور الآخرة حصلوا. وصار الناس يبغضون الدين والظاهر الذي كان عليه الرسول صلى الله عليه وآله وسلم، وهذا لا ينكر، لا يكابر فيه من آتاه الله تبارك وتعالى ذرة من إنصاف. صار العوام يبغضون أهل السنة ويظنون بهم الظنون، ويقولون: هؤلاء قوم يتاجرون بالدين، وقد خربوا البلاد وأفسدوا العباد. وأهل السنة الذين هم على السنة حقا مساكين، إنما أخذوا بجريرة غيرهم. فأهل السنة الذين هم على السنة حقا يقولون للشاة إذا عطست: رحمك الله إلا أن تكوني قدرية، فما ذنبه؟ ولكن الناس لا يميزون، ومما يجعل الناس كذلك لا يميزون أن أهل السنة يستحسرون، أنهم لا يصدعون بالحق ولا يدعون الناس إليه ولا يجهرون به في المحافل ولا يبينون للناس ما اشتبه عليهم من الأمور ولا يحذرون من أهل البدع، فتخبط الناس هذا التخبط الشنيع وصاروا إلى ما صاروا إليه، والأمر مرشح إلى أن يكون أسوأ مما هو عليه. فإن الأمور تتداعى ككرة الثلج، فكرة الثلج إذا دحرجت على الثلوج على الجليد وكانت صغيرة فإنها تصير جبلا عظيما في المنتهى، لأنها كلما جرت كلما تحركت على الثلج على الجليد كبرت. فكذلك هذا الأمر الذي وصل الناس فيه إلى ما وصلوا إليه، إلى الله المشتكى، وهو حسبنا ونعم الوكيل. وصار الناس لا يأمنون على أعراضهم ولا على أموالهم ولا يأمنون على دورهم ولا يأمنون على حيواتهم، وصار الناس في فزع وخوف وفي وجل وإشفاق. كل هذا بسبب المخالفة، لأن مخالفة السنة لا يتأتى من ورائها إلا الشؤم، فشؤم المخالفة يوصل الناس إلى ما لا يحمدون، إلى ما لا يرغبونه، وهذا فاش في كل أمة. فكل أمة تنسى حظا مما ذكرت به لابد أن يصيبها ما يصيبها مما تكره. ومن الذين قالوا إنا نصارى أخذنا ميثاقهم فنسوا حظا مما ذكروا به، أي تركوا، والنسيان ها هنا الترك، ليس الذي هو بضد الذكر، لأن النسيان كما هو معلوم يسقط فيه المؤاخذة عن الناس، فنسوا حظا مما ذكروا به، أي قدرا ونصيبا مما جاءهم به رسولهم من الوحي المعصوم. فكان ماذا؟ فأغرينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة. فإذا ترك الناس قدرا مما جاءهم به رسولهم من الوحي المعصوم
أغرى الله تبارك وتعالى بينهم العداوة والبغضاء وخالف بين قلوبهم. ولا تحسبن أن ذلك يكون متعلقا بالمسائل العلمية النظرية، ولكنه أيضا متعلق بالمسائل المادية الظاهرية. فإن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقول للناس إذا أراد الدخول في الصلاة: استووا ولا تختلفوا في التراص في الصفوف فتختلف قلوبكم. فجعل هذا الاختلاف البدني الجسماني سببا لاختلاف القلوب، وإذا تخالفت هذه الأبدان تخالفت تلك القلوب. لا تختلفوا فتختلف قلوبكم، فاختلافكم في التراص في الصفوف وأمر مادي مشاهد محسوس يؤدي إلى اختلاف قلوبكم وتنافر أفئدتكم. فإذا كان ذلك في هذا الأمر المادي، فكيف إذا اختلفوا في أصول الاعتقاد؟ كيف إذا اختلفوا في أصول الاتباع؟ كيف إذا اختلفوا فيما هو معلوم من الدين بالضرورة؟ كيف إذا اختلفوا في هذه الثوابت التي هي أرسخ وأرسى من الجبال؟ فهذه الأمور كلها تؤدي إلى تلك الاختلافات بإلقاء العداوة والبغضاء، حتى صار الناس شيعا يتقاتلون، وصار يكفر بعضهم بعضا من أصحاب التيار الواحد ظاهرا، يكفر بعضهم بعضا، فإن صوت التكفير بدأ يعلو، يكفر بعضهم بعضا. فأولئك التكفيريون في القاهرة يصرح واحد منهم الآن بأن حزب النور هو حزب الظلمات، وأن الذين ينتمون إليه يخونون الدين ويحاربون المشروع الإسلامي. هذا تكفير، لأن الذين يخونون الدين لا يكونون مسلمين. هل هناك مسلم يخون دينه؟ فهذه المجازفات كلها لما؟ لأي شيء؟ يقولون غير مستحيل من أجل تطبيق الشريعة. وأي تطبيق للشريعة هذا؟ يقولون من أجل المشروع الإسلامي. أمور عجيبة جدا، حتى إن واحدا من أولئك لما وقعت بعض المشكلات من ولده أو من بعض أقربائه أو ما أشبه، مسألة تقع في كثير من الأحيان في المشاجرات وما أشبه، فيقول إن هذه الاتهامات إنما هي بقصد وأد المشروع الإسلامي، فصار المشروع الإسلامي منوطا به، إذا سقط هو سقط المشروع. والرسول لم يأتي بمشروع، الرسول أتى بالعقيدة بالديانة، أتى بالإسلام. ليس هناك ما يقال له إسلامي، هذه لفظة محدثة، وإنما تسللت عن طريق المستشرقين والمستغربين من أجل هدم الدين، فيقولون هذا إسلامي. ما معنى أن يكون إسلاميا؟ يقولون فلان إسلامي من الإسلاميين. أهو من الإسلاميين أو من المسلمين؟ نبئونا بعلم إن كنتم صادقين. هو من المسلمين، فيكون الرجل مسلما لا إسلاميا، ولكن تبعا لهذه النسبة صار عندنا فكر إسلامي وفن إسلامي ومسرح إسلامي وغناء إسلامي وموسيقى إسلامي ولباس بحر إسلامي، إلى أمور كثيرة. وكل هذا ليس من دين الله تبارك وتعالى، بمعنى أن الشريعة لم تأتي بهذا، وإنما هذا مما ابتدع في الدين. والدين كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم.
ولن يصلح آخر هذا الأمر إلا بما صلح عليه أوله. تمسكوا بالدين وعضوا عليه بالنواجذ وقاموا به فقام بهم، فإن الإسلام لا يمكن أن يقوم إلا بمن قام به. فلما تمسكوا بدين الله رب العالمين وطبقوه على أنفسهم دانت لهم الدنيا بدين الله رب العالمين، لأنه ليس نظرية تعرض وليس فكرة تروج، ليس مذهبا من مذاهب العقول يعرض على الناس قبلوه أو رفضوه. هو دين الله، ودين الله الخاتم الذي لا يقبل مزايدة ولا يلحقه زيادة ولا يعروه نقص، لأن الله تبارك وتعالى أكمل وأتم به النعمة، فلا يمكن أن يتغير، ولا صلاح للمسلمين إلا بمعرفته والتمسك به والقيام به حالا، فيقوم به الناس ممن يدعون إليه مآلا. وأما أن يكون كلاما يلاك كأمثال هذه التهويمات، هيا لنكون صفا واحدا في المشروع الإسلامي، مشروع اقتصادي، هو أي مشروع هذا؟ هذا الكلام المحدث ما أنزل الله به من سلطان، وأدى إلى تلك التنازلات في صلب الاعتقاد، وصار الناس شيعا يتقاتلون ويتناحرون وتراق دماؤهم ويتخالفون، وكرة الثلج ما زالت منحدرة فالقاع بعيد، وما تزال تكبر وتزداد حتى يأذن الله رب العالمين بالرحمة، فإما توفانا إليه وإما أصلح حالنا وحال الناس، والله المستعان وعليه التكلان. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. هذه عقيدتنا. يقدم العقيدة الصافية من نبعها الأول قبل تفرق المتفرقين واختلاف المختلفين. مصدرها كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم. هذه عقيدتنا مع فضيلة الشيخ الدكتور أبي عبد الله محمد بن سعيد رسلان حفظه الله.